Technoplanète. Information claire et nette. مرحبا بكم في كوكب التقنية. متابعي ومتابعات كوكب التقنية أينما كنتم، أهلا بكم في تسجيل ثاني من إنشاء شبكة محلية. فاليوم كما قلنا سنتحدث عن كيفية مشاركة الطابعة على الشبكة، وكذلك كيفية الحصول على ال IP الخاص بالحواسيب المرتبطة بالشبكة، وذلك لأغراض سنوضحها. أنا طبعا الآن في الحاسوب الأول، وفي هذا الحاسوب قمت بتثبيت الدرايفر الخاص بالمطبعة بشكل عادي، ووصلت الحاسوب بالمطبعة بشكل عادي بالطرق المعروفة جدا. والآن سأشارك انطلاقا من هذا الحاسوب رقم 1 المطبعة مع باقي الحواسيب المرتبطة بالشبكة الخاصة بي، وبالتالي فالحواسيب الأخرى سيصبح بإمكانها طبع الملفات عن بعد. طبعا الشرط الوحيد هو أن الحاسوب رقم 1 هذا الذي سأشارك منه الطابعة يجب أن يكون مشغلا وليس في وضعية الثبات أو ما شابه. فدون ما إطالة نذهب إلى الشق العملي. أول ما سأقوم به أنني سأذهب إلى الإعدادات ويندوز إي. Paramètres Windows fenêtre. Zone de recherche. Rechercher un paramètre. Liste. Système 1 sur 13. هنا أتحرك بالسهم الأيمن Périphérique 2 sur 13. إلى الأجهزة. إدخال. Paramètres fenêtre. Zone de recherche. Rechercher un أتحرك هنا paramètre. بالتاب. Liste. Appareil Bluetooth et autres 1 sur 8. وأنزل Imprimante et إلى scanner non sélectionné 2 sur 8. الطابعات والمساحة الضوئية. إدخال. Imprimante et scanner. Sélectionné. هنا أتحرك بالتاب. Ajouter des imprimantes et des scanners groupe. طاب Ajouter مرة une أخرى. imprimante et scanner liste. Canouillère. طبعا هنا تظهر لي كل الطابعات والمساحة الضوئية التي قمت بتثبيت تعريفاتها على هذا الحاسوب. طبعا يمكنني مشاركة أي واحدة منها أو كلها أيضا، لما لا؟ إن كانت لدي أكثر من طابعة فيمكنني مشاركتها كلها. أنا مثلا أجرب على هذه الطابعة، أضغط عليها إدخال وأتحرك بالتاب إلى إدارة. إدخال. هنا أتحرك بالتاب إلى خصائص. إدخال. Propriété de canonnière 2318 bar, oblique 2328 أتحرك كنترول طاب إلى التبويبة الأخرى. طبعا أنا الآن في جينيرال. Général onglet. أو عام. أتحرك إلى Partage onglet sélectionné. بارتاج أو مشاركة. هنا أتحرك بالطاب. Partage page de propriété centre réseau et partage. Centre réseau et partage. Lien. طاب مرة Le أخرى. partage n'est pas pris en charge pour ce type d'imprimante. Groupe. Partager cette imprimante case à cocher non coché Alt plus I. أحدد هذه الكازا كوشي بالإسباس. Coché. Nom de partage. Édition Alt plus O. Sélectionner canouillère. سيظهر لي اسم المشاركة، لا يهم، أدعه كما هو. طاب Rendu des travaux d'impression. Le إلى groupe si c'est غاية imprimant. موافق OK bouton. أو أوكي. إدخال. Paramètres. Paramètres fenêtre. Gérez votre appareil groupe. Propriété de l'imprimante lien. هكذا تكون الطابعة قد تمت مشاركتها على الشبكة. الآن سأنتقل إلى الحاسوب 2 لكي نرى كيفية الاتصال بهذه الطابعة المشاركة على الشبكة. وقبل ذلك سنقوم بخطوة الحصول على ال IP والاسم الخاص بهذا الحاسوب، لأننا سنحتاجهما في هذا الأمر وفي أمور أخرى سنتطرق لها في التسجيلات القادمة. المهم، أول ما سنقوم به هو الحصول على اسم هذا الحاسوب. فسنذهب إلى خانة البحث بالضغط على زر الويندوز أو قائمة إبداء. Démarrer fenêtre. Cortana fenêtre. ونكتب nom de PC. يعني مجرد ما أن نبدأ في الكتابة سيظهر لنا اختيارات. طبعا أنا لدي مشكلة أحيانا تحدث، يعني لا يظهر لي الاختيارات. لا يهم، أعيد مرة أخرى. Démarrer fenêtre. Cortana. nom de PC. المهم
هي ستظهر لكم باسم afficher le nom de PC. أنا أعرف أنها تكون أول خيار فسأضغط عليها مباشرة. Paramètres. Paramètres fenêtre. Spécification de l'appareil groupe. Renommer ce PC bouton. أول ما ستفتح عليه هذه القائمة هي إعادة تسمية هذا الحاسوب. أضغط عليها. Renommez votre PC dialogue. Renommer votre PC. Vous pouvez utiliser une combinaison de lettres, de traits d'union et de chiffres. Nom actuel du PC. PC en édition. Vide. يقول لي أن الاسم الحالي للحاسوب هو PC1. طبعا ذلك لأنني سبق وغيرت الاسم، أما هو يعني لا يكون بهذه التسمية، أنا فقط غيرت الاسم سابقا. ويقول لي Suivant. Nom actuel du PC. PC en édition. Vide. أن هنا يوجد مربع تحرير يمكن أن أكتب فيه الاسم الذي أود أن أضعه لهذا الحاسوب. طبعا أنتم يمكنكم أن تكتبوا أي اسم وتضغطوا على Suivant bouton. طبعا بالطاب إلى التالي وسيتغير الاسم. طبعا سيطلب منكم إعادة تشغيل الحاسوب. أنا لكي يعني لا أضطر إلى إعادة تشغيل الحاسوب غيرت الاسم قبل التسجيل، وكذلك وضعت هذا الاسم PC1 لكي يسهل علي تذكره. أغلق النافذة. Texte. Folder. الآن نأتي إلى طريقة معرفة الاي بي الخاص بهذا الحاسوب. يعني طبعا الحاسوب عندما يتصل بالراوتر فبشكل تلقائي يحصل على اي بي. هذا الاي بي يجب أن نعرفه لأننا كذلك سنحتاجه. أضغط ويندوز R Exécuter dialogue. وأذهب Entrer le nom إلى d'un programme. De CMD. sélection أكتب supprimée. CMD وأضع Bureau إدخال. liste. C. Windows System 32 CMD.exe terminal. C. User supérieur. Écho clavier par caractère activé. هنا أكتب IP config لأحصل على الاي بي الخاص بهذا الحاسوب. I. P P. C C. O N N. F F. I G يعني grand G comme gâteau. G. وبالإنجليزية I P C O N F I G. أضغط إدخال. C majuscule. O. N. F. I. هنا ظهرت نتيجة لكي أقرأها بحرية أكبر أحددها كنترول A Select all. وأنسخها. Copy texte. أذهب إلى المفكرة Texte. Barre de sans titre. وأقوم bloc-notes, بلصق éditeur, ما نسخته. paste texte. أذهب إلى نهاية هذا الملف C. User supérieur. كنترول النهاية وأستمر بالصعود بالسهم الأعلى إلى أن أصل إلى Passerelle par défaut. Masque de source. Adresse IPv4. Point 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 192.168.1.2. إلى أن أصل إلى أدرس Adresse IPv4. أدرس IPv4. طبعا ويقول أدرس IPv4 وبعدها مجموعة من النقط وبعدها أرقام. تلك الأرقام هي الاي بي وهي Espace. التي نحتاجها. Adresse أرى IPv. Point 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 192,168. point 1.2. طبعا في حالته هي 192.168.1.2. طبعا يمكنني الاحتفاظ بها أو تذكرها لكي عندما أحتاجها أكون قد عرفت يعني ما هو الاي بي. Bloc-notes. Ne pas en أغلق Texte. البلوك نوت. الآن سأنتقل إلى الحاسوب الثاني لكي نعرف طريقة الوصول إلى الطابعة التي شاركناها على الشبكة. Folder view list. Ce PC 13 sur 38. أول PC 13 sur شيء 38. أذهب PC 13 sur إلى 38. الرن أو الإكزيكوتي بالويندوز R. Exécuter. Dialogue. Entrez le nom d'un programme, dossier, document ou ressource internet et Windows ouvrira pour vous. وهنا سأكتب علامتي باغوبليك افيرسي أو شرطة مائلة للخلف أو باك سلاش. طبعا في لوحة المفاتيح الفرنسية يمكن كتابتها بألت جي ار الموجودة على يمين المسافة ورقم 8 في لوحة الأرقام والحروف. أكتبها مرتين. Barre oblique inversée. Barre oblique inversée. طبعا في لوحة المفاتيح الإنجليزية يمكن كتابتها بحرف الذال باللغة العربية. يعني حرف الذال في لوحة المفاتيح الإنجليزية يكتب لنا علامة الباك سلاش. الآن لدينا خيارين، إما أن نكتب اسم الحاسوب أو الاي بي الخاص به. يعني في حالتي أنا إما أن أكتب PC1 أو أن أكتب 192.168.1.2.
طبعا لا فرق. مثلا أكتب PC1 للاختصار. P majuscule, C majuscule. 1 إدخال. Tech, bureau liste. Ce PC13, PC1 fenêtre. Arborescence. Réseau réduit 3 sur 3 niveaux. هنا ستظهر لي الطابعة المشاركة. Canon élément de liste focalisé non sélectionné ligne 1 colonne 1 1 sur 3. هذه هي الطابعة، أحددها. Espace. Sélectionné. أضغط عليها بزر التطبيقات Contexte menu. وأنزل Ouvrir au. Connecté. C. إلى غاية توصيل أو كونكتي. إدخال. PC1 fenêtre. Vue d'éléments liste. Installation de l'imprimante dialogue connexion à Canon sur PC1. Annuler bouton. طبعا أدعه، هو عندما سيكمل العملية سيعود إلى الصفحة PC1 السابقة. fenêtre. Vue d'éléments liste. Canon ligne 1 colonne 1 1 sur 3. هنا يعني تم التوصيل. Texte. أغلق النافذة. Folder view list. بهذه الطريقة سيكون بإمكاني الطبع من خلال هذا الحاسوب والذي هو الحاسوب رقم 2 في الطابعة الموصلة بالحاسوب رقم 1. طبعا الشرط الوحيد كما أسلفت الذكر هو أن يكون الحاسوب رقم 1 مشغلا، وللتأكد من ذلك سندخل إلى الوورد. M. Microsoft Office Word 1 sur 38. Document 1 Microsoft Word. Document Microsoft. وأضغط كنترول بي للطباعة. Imprimer dialogue état. Inactif. أعود بالمشطب Édition. لأرى الطابعات Tout bouton radio المتوفرة. coché. Imprimer dans un. Recherche une imprimante. Propriété. Non. Liste déroulant 104. إذا هنا توجد الطابعات المتوفرة. عندما أبحث في هذه القائمة سأجد Fax. طابعة بهذا الاسم. PC1 Canon hier 2318 bar oblique 2328 Free LT. أول شيء أجد هو اسم الحاسوب الذي يشارك الطابعة وبعده اسم الطابعة. وفي حالة ما كنت عندما ضغطت على ويندوز R كتبت الاي بي الخاص بالحاسوب وليس اسمه، فستظهر لي في هذه اللائحة الاي بي الخاص بالحاسوب وبعده اسم الطابعة على الشكل التالية. 192.168.1.2 Canon hier 2318 bar oblique. طبعا هنا إذا ضغطت على اوكي او موافق سيتم الطبع بشكل عادي، وطبعا سيكون الطبع لاسلكي لان هذا الحاسوب غير موصل بالطابعة، ولكن طبعا الطابعة بما انها مشاركة على الشبكة فسيكون الطبع بشكل عادي وبشكل طبعا لاسلكي. الى هنا نكون قد وصلنا الى نهاية هذا التسجيل. في التسجيل القادم سنتحدث عن مسألة مشاركة الملفات على هذه الشبكة المحلية التي قمنا بإنشائها. فإلى ذلكم الحين أستودعكم الله التي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله.